What's up, peace. وحلقة جديدة اليوم راح اسويها بمارسيل. طبعا انا اليوم اشتريت هذا البم، هذا الينفخ مال الهواء، هذا اشتريته وانا راح خليت القاعدة عليه اربط الكاميرا. ايش قلت لها؟ قلت لها هذا اخليه هنا على حلقي وانت تفتحينه، حلقي يصير كبير من الهواء. فهي سوت بي هاي قبل شوية الحكي، فأنا ما سويت لها، فأنا سويت خطة. جبت قلاصين طحين، هذا قلاصين طحين جبتهن وراح اخليهن بالنص هنا، يعني راح اوقف هذا هنا، هيك راح اوقفه، هيك راح اوقفه، وراح اخلي الطحين هنا بالنص، اخلي الطحين حتى شنو هو من افتحه يطب الطحين كله بحلقها. Okay يلا تعالوا خلينا نشوف الحلقة. المساعة اني من فتحت حلقي وطب الهواء، شفتيها مو؟ اي. شفتيها مو؟ اي. فهسه انت فتحي حلقك. ايش فيك؟ I saw it. Oh my God. وين وصلت؟ بمعدتي. هاي ليش؟ عشان انت بالساعة ما سويت بنفسك هيجي. ها؟ احكي. ليش؟ خنقتني. زين والله انا اغسل وراح اتنظف، زين هذا كله من راح ينظفه غير انت؟ انت تنظفي عيني. انا انظفه. هاي فوقاها. اي طب والبراد مال الثلج. لا برا اصلا خنقتني بعد حتى ما اقدر احكي. هذا هو جبار. زين من جبت الطحين؟ شلون يعني عجيبة، شلون جبت الطحين؟ شلون خليته؟ شلون جبتك هاي الفكرة؟ وهاي ليش هيجي دائما؟ ليش هيجي؟ يعني صار شو اسوي؟ ما ادري شو اسوي.